هي مو جسر الشغور، هي أول جسر الشغور. هي أول جسر. ايه هي المحلات اللي داهمناها بجسر الشغور وكسرناها. ابراهيم. تلفزيون؟ وينه؟ وينه وينه التلفزيون؟ وينه؟ صغير ولا كبير بيتاخد؟ وينه؟ وينه عيني وين؟ تاكل تمر. تمر؟ تمر. ايه مو غلط. شو بدك حسن؟ كنار؟ ايه كنار. كنار سمعنا قبل الصبح. اعمل لك تقرير على الوضع، اعمل لك تقرير. راح اعمل تقرير. الآن نحن في جسر الشغور، وجسر الشغور في دمار شامل، وبإذن الله سنشرد أطفالهم لأنهم أعضاء الله. وهذا البطل، انظر إلى هذا البطل، انظر انظر. حرام، لا هيك لا، هيك لا. لا لا هيك. زعل منك هيك. بدكم ابريق؟ ناخذ ابريق؟ ليك هذا كويس، وشه كويس. في قواس والله، والله في قواس. ما في شي كنار هون، هيك كنار هيك. ان شاء الله نعيما يا شباب. شو هذا انتم حارقين هون ولا؟ والله العظيم العمل شو هذا؟ يا ابو. يا حبيبي. سامع. عن جد عن جد، شو اسمه؟ خلينا ندور على شيء، شو اسمه؟ عندي بو موفق اخذ شو اسمه؟ اوكي دخيلة حارقين الجامد. في محل. في محل هون، خلونا نشوف. عم ليك الطلقات، ليك الدنيا، ليك الفشق. حرب نظامية. برافو برافو. شوف هذا تشيلي. شو بدك شاحن سامسونج؟ طالب شاحن، طالب سامسونج قاعد. ها؟ والله شكلنا طالب سامسونج. والله بطارية. ايوه هذا.